الله يلعن ذا الراس. Why why why. تشمير كموم، هالموضوع فيه تشمير كموم، فيه طق عصي، فيه جلد مجالد، فيه طحن مطاحن. بعد شوي إلى الملتقى. ادعوا لي يا اخواني، ادعوا لي يا اخواني. السلام عليكم، مرحبا بالاحبة ومرحبا بالمواطنين. اليوم متواجدين معاي في الحلقة رقم 18 من تختيم mode البرازيلي. يلا يا جماعة الخير، خلونا ننقض على الاعداء وهم كالفريسة بالنسبة لي. دقيقة، ما تو الى الان، تونا الان قايلين بسم الله الرحمن الرحيم. وعليكم السلام، اهلا وسهلا. الفكرة اني بطرح اول شيء وبجلده، حلو؟ اللي هناك بجيهم بأدبهم، كلهم بأدبهم، ما راح اسحب عليهم. اللي يقول لي اسحب عليهم، اسحب، بس لا تطقعيني يا مروحة يا مصنجة، الروائح الكريهة تنبعث. كستريما، عشان اللفة دي، الدوار هذا أحلى دوار في العالم تشوفه. أيوه. Okay. تعالي لفي معي الدوار كله يا كلبة. بس عنا ابو ذا الصياح. حمار حمار. ايم زي الناس. ولا كلمة يا حمارة. اللي امس شافوني مرتبك متوتر خائف، اليوم راح تشوفوني غير باذن الله. يا جماعه المشرفين، ارجو على المشرفين الانضباط مع المتابعين، ترى امس في شكاوي جتني. نعم، فانتبهوا انتبهوا يا المشرفين، ترى عندي قائمه اعرف فيها من اللي يبلك اكثر شيء. خلوكم سلسين مع المتابعين، خلوكم سلسين معهم، ولا ترى راح اوريكم الهرهوريا. اوف خوفتنا. طيب اول شيء وقبل كل شيء خلونا كلام نشوف عددهم كم واماكنهم وين. هذا عدو، زين عدو ولا هرهورة؟ بربورة قصدي. طينة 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 طينة، هذه بربورة ثانية. طيب هل يمديني اجلبهم واحد ورا الثاني؟ تبوني اقط اداة جلب الحبيب ولا ما اقطها؟ عبد الله قط، هذا وقت اداة جلب الحبيب، اذا ما قطت الحين متى تقطها؟ لازم اقطها الحين اداة جلب الحبيب، بس اخاف اجلب اثنين انا. اشو الحمد لله جلبت واحد، قطيت اداة جلب الحبيب الحمد لله. Okay عرفتوا الخطة انتم، بس اهم شيء عرفتوا الخطة انتم، خلاص هي اهم شيء تعرفون الخطة انتم. بس اداة جلب الحبيب تقطها هنا، يلا بسم الله الرحمن الرحيم. تعال تعال تعالي تعالي لا تطقيعي يا حمار. من اي مطار جيت؟ غير الوجه الكلب. طيب كنت تجي من هناك، شو اللي جابك من هنا؟ حبيت اغير جو. Okay تعال يا الكلب غير مكانه. صرت تتغافلني انت. لا لا ابي يجي مع الطريق ذاك السلس، اجي زاويه لازم. انت الحلو يلي تقول الحلو، تحلو التوقيت. انا حلو؟ اي انت حلو. تعال من هنا تكفى. يلعن الرشاش، الرشاش هذا وقته، الرشاش هذا وقته. صوت طقاع، معليش اللي توهم داخلين من برا ما يدري وش السالفة. معليش من اللي داخلين من برا، يعني ما ادري ايش السالفة، صوت طقعه، ادري انك تشوف صوت طقعه بس يلا معليش عاد. والله انك بثيت في وقتك. شكرا الله يخليك. ايش فيك معرق عبد الله؟ كذا تقريبا انا. احفظ وتعال، احفظ وتعال. Okay. حمامة اختي؟ حمامة واقفة فوق انتي على السطوح؟ سلامات هرهورة. طبعا اليوم ما في شاهي يا جماعة الخير، اليوم ما في شاهي. طيب وش عندك اليوم؟ حار. اليوم عندي ما دافي. اما كذا ما دافي، انت صاحي يا ولد. والله ما دافي يا عيال، ما دافي ما دافي. شو اسوي؟ انا احس ان الماء دافي احسن. يلا بسم الله الرحمن الرحيم، نغير. مو كله شاي شاي، مويه. مويه دافيه بس. Okay. دني دني دني. انا الحين اوريك فرفوريا. تفرفرين ها؟ تفرفرين ها فوق السطوح ها؟ عمى نزل. وين؟ حرام كانت عندك فرصة. حرام كانت عندك فرصة. هي فرصة واحدة، إذا ضاعت منك خلاص انسى الباقي. وجع، وش هذا اللي يقول ليتني مويه؟ ترى والله الحين اجلدك مع هرهور ها؟ است على وجهك، شو اللي ليتني مويه؟ يا عمري يا عمري يا ناس، يا عمري اللي متعنية متعنية متعنية، حرام. طقيتي مشوار تعبتي وانتي تمشين، ما تكسرت ركبتك. كيف اني الحين؟ امانه كيف اني؟ امدحوني عاد، قولوا لعبك كويس الحين. لا شباب، لا بنات، كنتوا تمدحوني امس يوم اني جايب العيد، الحين يوم جبت صرت كويس ما عاد احد يمدحني. فالفرفرو. قضينا على ثنتين من الفرفورات، باقي في فرفورات وينن؟ ورا في واحدة، ثنتين، في ثنتين، ثنتين. ملك الجوبنة هنا، ملك الجوبنة هنا. طقعة ثانية. ايش دراك؟ والله طقعتين مي واحدة. ما شاء الله عليك، عرفت انهن طقعتين، عرفت. يلا ما عندنا شغل حنا الا انتن يعني. غبي قطيت قنبلتك ورا والله. اي وربي. انا ايش عرفني؟ نسيت. خوفني اربك خصومي الكلب. اخاف من طاقعت اكثر منه هو. افا يا عبد الله تخوفك الطاقعه؟ اي والله تخوفني. اللي داخل صح، ما عليكم منه. عليكم السلام مود، حياك الله. هلا. يا وديقة يا وديقة لا يطقع عليك. طقع وخلص، تقول لا يطقع عليك. طيب استدرج واحد. اي وين الثاني ذا؟ وينه؟ وين الزابن الكل؟ بالبيت ذا. بالبيت ذا صح؟ واضح انه بالبيت ذا. ترى يمديني اروح انا، ادري بعضكم يقول يمدي، ادري والله اني ادري يمديني اروح، والله لم انكر ذلك. بس انت تفكر فيها، في شيء هنا. ورا ورا ولا دخل البيت ذا صح؟ ورا جدار مكسور ادري. درت وحده بس. حلو حلو، درت وحده. الحمد لله درت وحده، ما ادري كيف درت بس انها درت. وحيده وحيده اللي درت. وحيده وحيده يا خنت حيلي انتي. يا حبيبتي انتي. يا عمر. نابضة بالحياة صح؟ كيفني معاكم؟ الحين باقي بربورة واحدة. والله ما بقى الا كم وحدة تطقع. شفتوها واقفة هناك. لا تحاولي لا تحاولي. بعضكم اكتموا بالقنبلة، في بلاوي ورا، في بلاوي. قلبك كبير، اطلق دخول يا بدور. وانا خطايا كبير، قلبك كبير كبير. تعالي اذا في امك خير. والله ما اخليك لحالك. يلا تعال. شاد حيله معرق. وينه؟ وين؟ كيف؟ انت ما سويت له شيء والله؟ امانة ما سويت له شيء. قلبك كبير كبير، قلبك كبير كبير. والله انت راعي طاقعة. هاي حبي. بنزل بروح ياخذ القي ذا اللي ما كسرته. ليه ما كسرته؟ اطقعي من هنا لبكره ما علي منك. يا رايق. اي ادري. من وين؟ هذا شكله قوي صح؟ والله اشكال وذرة. اشكال لا جيتها ودك تتفل عليها. في باستا ورا الباب بالضبط. كلهم القم القم. خليك باستا تتحرك. ايوه هذا اللي كنت ابيه. هذا اللي كنت ابيه انا، هذا اللي كنت ابيه، اجلدها كذا بالزاويه. خلوكم انتم ما تتحركون ها. قهر، يا ليت معاه قنبله عاد. قهر. نعم؟ نعم. تستاهل عاد ولا لا؟ اي يستاهل يستاهل، ما عليه. وانتم تعالوا. شايفين نفسكم انتم ها؟ اضربهم عيال. انت بنت بيزرطك. لا ما يقدر يزرط. موجود؟ من اللي موجود؟ Game Station ايش فيه؟ هذا حقه مسدد والله، حقه ويخب بعد، حقه ويخب. ايوه وانت الثاني تبي تجي؟ يلا اطلع برا. ها اخواني كيفكم؟ عبد الله اسحب عليهم. نعم في اشياء هنا. يلا يلا. ها انوسكي. تاكليني؟ يلا ما اقول لا. هذا وانا مطير مطير. اي مطير عبد الله، انت مطير حمام انت. انت مطيرش يا عبد الله. في الراس يا طويل العمر، يلا في الراس مش بالكراس. بغى يسحبني تحت، لاحظتوا؟ بغى يسحبني تحت يا عيال. Don't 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 حبيبي don't، تعال هنا. فلفورة خليك تحت يا فلفورة. والله انا احبه مرة. عن الحلال والحرام انا اذكر في تحت شغلة بجيها الحين. ايش عندكم هنا؟ عندكم شيء؟ والله عندكم شيء هنا. اي عندهم شيء هنا. دقيقة بروح احافظ وجهي. الحين في هرهورة ورا الباب، إذا فتحت الباب تطلع لي البربورة. والحين بروح تحت بشوف ملك الجبنة. عازمني على كيلو جبن. يقول مسوي خلية نحل ومسوي حاجات حلوة. أنا بجيها الحين دقيقة. اي وش ذا؟ وش ذا؟ وش اللي تحت؟ اطلع اطلع يا ملك الجبنة اطلع، ادري انك تحت. مصابيب الجبن عندك صح؟ هلا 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 فهد تستاهل الطيبة بعد راسي. شوف يا فهد لعيونك. وجع المكان ذا وين اصلا؟ بجيب اتفاهم عليه. اول شيء عندنا نباتات خليني اخذهن بعدين اطلع فوق. قلنا عندك نباتات نبي ناخذها ونطلع فوق. أوكي. الله ياخذ الراس. جبن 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 بس يا جبونه، بس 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 يا جبنه، بس يا جبنه. الترتيب اللطيف، الترتيب الجميل كذا تمام. الحين بجي الجبنه، بجيها ثاني مره. تعالي جبنه تعالي تعالي، انا اعلمك. تتشطرين علي الجبنه. ليش ما ينضرب ذا؟ لاحظتوا شيء؟ لاحظتوا شيء انتم؟ الان ما يجي الا على راسه. صبر باستا، انت ورا ادري، انت ورا حبيبي باستا. اوف اوف بطنه ما اقدر اضربه. لا تروح يا جبنتي، جبنتي تعالي. هي وراها راح تناكل جبنه. شباب نادوها قولوا لها اني انا هنا. هو في المكان والزمان المختلفين عن بعض، منفصلين عن بعض، ما هو معاي يعني. شوفون، اوه لازم اقرب منه. برازيلي ما حطك هنا عبث، برازيلي ما حطه هنا عبث. بدري يا مها، وين الناس؟ من زمان وانا ابث. هلا جمال، نورتني. اطلق على طول. عبد الله وفر هذا واطلق عليه بالشتكة ان شاء الله. اصلا غبي ما عاد هو يمي، مات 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 مات. الحمد لله انه ما هو بيمي. الله يسعد يا ناس، يسعد. بس ذاك يقص راسي ورا الباب ترى بالضبط. رايح يسحب عليهم، ما لهم داعي، ما لهم داعي. ها قال ايش؟ قال ما لهم داعي. معليش انت اللي مالك داعي. تبغاني اروح اترك الغنايم هذه لمنو؟ لمين؟ علمني. خلاص خلصنا. في شيء هنا ناسيه هنا. تعالوا، في زر طلع هنا، في زر طلع هنا غير التسلق. اكيد شكلك انتبه، ترى كنت تهيأ لك، انت يتهيأ لي. يلا شباب، الحين عاد اروح للحب. بعضكم ممكن يقول روح احفظ. استطيع بدون حفظ، استطيع بدون حفظ. سويت checkpoint انا. قلبك كبير كبير، وأنا والله صبري كبير. قلبك كبير والله كبير. انا حلو مرة. الحين بوجه عطل يا عمي، الحلا حلوة بس لا تخربها بطقاعك. ما طقعت انا، ما طقعت. الله ياخذك. خطايا كبير، قلبك كبير كبير. مهند شايف انت؟ لا حفظت من هنا ترى عادي يعني، امور طيبة. لا الحفظ ذاك غير ترى، الحفظ ذاك امان. طيب افتح الباب على هرهوره واروح احفظ، بحيث لما اجي القاها بوجهي، صح؟ اختصر اختصر، skip skip. يلا تعالي اطرديني. وين فتحت الباب وطلع لك في وجهك دايم؟ والله تصير يا عيال. ماشي الحمد لله. خفت انه واقف عندنا تش كل شوي تش تش تش. صارت لي كذا مرة مقلب. والله انا واقفة هنيا ورا ما تعطيني وجه. ان شاء الله بعطيك وجه. اوف اوف اوف، المدرعه الفاسقه الماجنه. تبا لك ايتها الفاسقه. يا ابويا في فسق هنا وفجر. تعالي هنا ايتها الفاسقه، ايتها الماجنه، ايتها الماجنه، ايتها الماجنه. هذا وراه برمله برمه ومات. شو السالفة يا هرهوره؟ ما هي وعوايد تسوي الحركة ذي يا بربوريا. اخذ فرة كذا، قال والله ما اموت الا لين اخذ فرتي. انا مو فرفوريا. يلا الى المكان الصعب والمحتدم. الله ينصرنا عليهم يا رب. نعم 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 نعم، احلى حافظ في الدنيا. الحين راح نسوي. شوف كم لعبت ساعة. صراحة أنا شفت كراوزر من الناس اللي لعبوا ال mod. كراوزر في الوقت هذا أو اللي قبل، يعني هو وصل 32 ساعة. وين مكانه؟ مكانه في القلعة. شنو يعني تورينا انك احسن منا؟ لا يعني بس مسكين. ايوه تعال تعال. انا يعتبر speed run يعني. يا الله، انا لله. جا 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 مشوت. ايش تبي ايش تبي؟ ايها الماجن، ايها الفاسق، ايها المعتدي الاثيم. لا تكفى، ما انا تكفى، لا تطينها تكفى. والله زين الحياة، ترى الحياة حلوة بس انت اطلع منها. هلا والله بالعيال والشبيبة والكشخات، هلا والله بالمزين والحلوين، يا هلا. اقتلكم بعدين احفظ. ها لا تحدف لا تحدف لا تحدف. خلص عليهم. اخيرا ردت علي عبد الله يسامحك. المفروض تقول جزاك الله خير. انواع القنيصه هنا، انواع القنيصه. ها؟ عسى الاناره عندكم واضحة. الاناره قصدي الاضاءة. يا قناصه يا قناصه، تعبت قلبي قناصه، جرحتني وتركتني، نسيت الدنيا دواره، يا قناصه يا قناصه. صباح النور يا محمد، الصبح خلص وجانا المساء يا محمد. هذا وراه محبوس هنا، تقول انه طير. انتوا لاحظتوا انه محبوس؟ ابلع. انت جايك ترى، ماني ناسيك اللي هناك. ها عبالك يا بنساك. اللي هطف اللي هطف موت. القم. ها شو اللي فوق؟ شو طيرة. الله على التواجد الأسطوري. ايش اللي بالارض الطاحة؟ تواجد اسطوري. احفظ. اي اتناوش معهم، اقعد اتناوش انا؟ لا. هلا محمد. ليه يقول محمد كذا؟ بنزلها ان شاء الله، بنزل. انا ما عندي احد يمنتج، انا لو عندي احد يمنتج كان خليتني انزلها. يعني تخيل انا اباث اليوم الصباح، فالمفروض يعني كيف امنتج وانا باث الصباح؟ كيف؟ يلا كيف؟ ابي الحل منك انت. ما في. تبا لك يا وسخي قبيح. راح افتح القفل بالقناص. لا ما راح افتح لي تو الناس. هلا والله حبيبي، انا لله. مندفع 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 مندفع. تكفى لا تغز، تكفى تكفى، وقف وقف وقف. مات هذا، حلو. باقي هذا. لا لا تحاول لا تحاول، ستندم ستندم، قلت لك ستندم. لا تقنصين، ها لا تقنصين، قلت انا. يا ولد كم واحدهم. ما يقدر يجي، واضح انه واقف المسكين. ايوه في باب. جزاك الله خير يا البرازيلي. شو السالفة؟ شو الهدوء ذا؟ وين الماكينة اللي هنا؟ احفظ ولا لا؟ اي لا حد يحرق يا عيال. انت شيك خايف؟ عاد هذا محبوس ورا، بعدين من اللي جنبه؟ ما في احد. وقف، ها وقف دخيل ربك، لا تضرب. اي لا تضرب. انا بروح احفظ وارجع. اشتراك اسطوري من DD4_C. اشتراك اسطوري طوري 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 طوري. الحين شلون بكسر هذه؟ ولد ما في قفل هنا، وين؟ ما في، وين؟ بكل زاوية حاط واحد. لا قصدك انت من هذولي. هي الباب ذا بشوف يفتح او لا. ما يفتح، okay اجي بروح هناك. لي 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 ولا يكون حول، بس اكيد في واحد فوق عاقل هذا. ها ولد العاقل ولا القنيص هناك هذا شوي يمشي كذا. أنا خطايا كبير حتى قرارك ضدي أثر علي كثير. قلبك كبير كبير. الله يعينك على الجزيرة راح تندق فيها دق. الله يعينك على الجزيرة، الله يعينك، الله يعينك. الله يعينك على الجزيرة. كمان انت مو كمان انا. لحد يهدد، ها؟ لحد يهدد. تهديد، نظام التهديد مو نافع معي. هددوا عبد الله الدوسري. والله ردها لك يا حيوان. والله ردها لك يا كلب. عبالك اندسيت كذا، ها؟ متخلك، ها؟ خليك عنده. لا ينزل ذا الهطف. كبير كبير وانا خطايا كبير. بود عصرية. هلا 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 هلا، في عندك فرط ميزانية ترى. ايوه موتي حمار. اصلا شلون ركب ليون؟ ركب بالطريقة العكسية. بعدين شو السالفة؟ صار حفظ. العادة ما يصير حفظ. ولد هذا يطالع فيني لين يضربني. هلا والله بحبي اللي نورني في محلي. غثيثين اللي تقنصون، والله غثيثين، والله والله فيكم خسة يا عمي. ويخب ويخب، ها ويخب. لا تروح بعيد، ها لا تروح بعيد، قلت لك لا تروح بعيد. الحين في switch هنا، في switch هنا. طيب شو السالفة؟ اوف اوف اوف، ورا ورا ذا زود العيار ورا. واه يا عم شوية سلق، ما بقول لها السلق. اسود الوجه انفلت يا الله. لا تحاول لا تحاول. يا الله يا الله يا الله، يطلعون من العدم، انا اطلع لهم من العدم. هذاك اقسم بالله انه شاد حيله من اليوم، انا ملاحظ عليه شاد حيله من اليوم. معرق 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 معاي انا، بس حاط التعريق علي انا. المجد هرولة تراني مختم اللعبة والله. ال mode سهل، ال mode لعبته mode ريحنا بس. ها طيب انا اقول انه mode سهل. طيب انا صحيح اني مت 600 مرة بس ال mode سهل. خلاص كيفي. راح يبكي خلاص لا تبكي حبيبي. تموت 20,000 مرة بعدين تجيني تقولي ال mode سهل. هذا زي اللي يلعب Dark Souls يتنتف فيها ويكوفنون فيه كوفنه زين، وبعد ما يخلصها ويجيب البلاتينيوم يعني اندق دق يعني 1000 موت، ها بعدين يجي يقول لك والله Dark Souls طلعت سهلة. طيب انت صار فيك في البداية؟ متواجد خلاص، كتبن كتبن تقول لك ايه خلاص انتهى. ما حد يلعب لعبه من البداية كذا يفت فيها، ما حد يلعب نهائيا. ايش فيك علينا عبد الله؟ لا نعم سلق، صح سلق اللي تحت. عايشين الدور بس عشان ما حد يقعد يقنصني. اشتراك اسطوري يوسف، الف وهلا ومرحبا ومليون سهلة. شوفهم طايحين فيني طيحه يا يوسف. طيب الحين شو اللي اسويه؟ شو المفروض اسويه؟ الله يزين اللي قبلت، غطت على كل الحضور، غطت على كل هذا فتحوه قفصه ذا، كأنه كلب وطلقوه، مسعور وطلقوه. بروح أبو. الله يزين اللي قبلت، غطت على كل الحضور، هذا شو اسمه؟ لا تحاول لا تحاول، ابعد ابعد ابعد، لا تحاول لا تحاول، لا تقرب لا تقرب لا تقرب، انتبه لا تقرب يا سود الوجه، يا سود الوجه والله بقرب. طيب لا تقرب، انتبه، دير بالك. بعد شو الاغراض اللي تركتها لي يا وسخ؟ ابى اجيك جايك. اوف اوف اوف، تقلصا تقلصا. لا 10 20 30 40 65 70 80 90 100 120. اوه يا شباب خلص خلصا يا عيال. الواحد بيدور الرشاش دواره. حبيبي ترى والله خلصا. حبيبي والله خلص. انا اقول لك خلص الميجنوم. تفهم انت ولا ما تفهم؟ فك الدرج هذا، فك الحين. تراك ما حفظت في شو صوت شيء طبح بالماء، سمعتوه؟ انا سمعته. تعالوا هذا لمات، مو المفروض انه يخلف وراه مخلفات. يا عيال كلب انا ما ذبحتكم. ايوه المخلفات شفتوها؟ يا كلب. قلبك لا محمد عادي. وانا اسود الوجه هذه وارثي، هذا وارثي، خذ وارثي، انت الوريث الشرعي. يلا اميجو. واحد كاتب الوقت. طيب بسم الله. ان شاء الله بجيك جدي، اصبر خليني اروح حفظ وارجع. هل راح اموت بعد شوي؟ شو الهدوء ذا اللي صار فجأة؟ الأدراج دي ما تنفتح. الله ياخذك، طلعت بالاستقبال انت وجهك. طلعت بالاستقبال يا حمار. مع السلامة. هو مسافر يا عيال صح؟ رايح ورا. لاحظت انه سافر، مسك خط. لاحظت انك تمسك خط واجد يعني. راعي سفريات انت صح؟ كداد انت. لي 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 لا لا. والله ان جيت تقتصد بهذا تخاف، وان جيت تقتصد بهذا تخاف. ما شادة معاه واحد يقول انا اشهد. مسك هالخطوط هذه تمتير. تعال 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 تعال، الحقني الحقني جدا. تف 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 تف. يلا لك كلمة يا تعبانة يا تعبانة يا تعبانة. ايوه راح سافر جدة. الله يسمح دربك ان شاء الله. تعال نبيك مكة. جا مكة صح؟ okay. طئن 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 طئن. صور ساهر من اليوم، ساهر تصوير ما ينفع مخالفات، ما يهتم للمخالفات ذا. يقول انا شاري كل المخالفات والاشارات كلها شاريها. راح. الله يعينك، مخالفات دائم. من يسدد عنك انت؟ ولا قال اح. ايوه احلى شيء المسافة البعيدة تعطيك راحة يا اخي بالمواجهة. لا يكون بيتحرك ذا الحين. يلا تحرك. المفروض يتحرك الحين، المفروض يتحرك. والتاجر وينه؟ التاجر تشفق شوفته شفاقه. ما يتحرك. الله. باستا ورا الباب جالس. حبيبي. يا ولد هذا سوى لنا مشهد جديد. اللعبة بعد ما تطلع من هنا على طول يروح يجيك يمشي بعدين تضغط ازرار تضغط ازرار تضغط ازرار. الحين شلون بدون ازرار يعني؟ والله شكلها بدون ازرار. الله يخليك لي يا رب. وينك ادورك من اليوم؟ ان شاء الله بحفظ اجل فالنتاين. الله يخليك ادورك. من سنة جدي وانا جالس ادورك. هات الرشاش. اني طالبك تكفى الرشاش. انا اسف اني بعدك. اروح اجمع له طلقات واخر شيء اخليه. طيب هنا يصير ازرار. التاجر ايش رايك تشتري من عندي بازوكا تضرب فيها مرة واحدة ب30,000؟ ريح نفسك. تعرف وين مكان الباب؟ الباب وين يا عيال؟ الباب وين الباب؟ اللي تفتح الباب. انا ما ادري وينه، اكيد انه فوق. نعم ترى عين ال switch بغرفة ملك الجبنة. من اللي قال غرفة ملك الجبنة؟ والله في واحد اقسم بالله انه شنب قط الاجابة وطلع كذا قال غرفة ملك الجبنة، والباقيين كذا كلهم فاتحين فميهم ما يدري ايش السالفة. والله ما ندري، الله يساعدك ما نعرف. كوعه رجله فمه خشمه، واخر شيء طلع. يا ويلكم من عذاب ربي. يا ويلكم من عذاب ربي. استلم donation يا مدير. قلبك كبير كبير. احتراف يقول يا عبد الله التاج اذا ما ادري ابشر. خلاص لا ابشرك الحين الامور طيبة. انا ايه كذاب اللي قلت، اللي قال ملك الجبن هذا شخص استثنائي، استثنائي مميز يتلامع من بعيد. هو اللي كان يعرف ان ملك الجبنة غرفته فيها شيء. صحيح انا ذبحت ملك الجبنة، مو بس اخذت منه اغراض، في شيء عنده. يا بسم الله الرحمن الرحيم نكمل، ولا كان شيء صار. ضاع من الوقت ربع ساعة ادري يمكن اكثر. فيصل خلاص اذا تتابع البث لا ترد. انا اسف يا طويل العمر والله ما اعيد. طيب ان شاء الله كلكم. لا لا تعابة. هذا ليش ما واجهته ذا؟ ليش اختفى؟ وش الصناديق ذي؟ ها صندوق انا داخله. انا داخل صندوق package. في quick event الحين. الله يعين الصناديق ذي. اعطى. بيرجح لي الحين، بيرجح لي من اسود الوجه. اسود الوجه بيرجح لي. بدري عليك يا اسود الوجه. بعدين اسود الوجه ليش ما واجهه؟ اسود الوجه هنا يروح ذا يختفي. لا والله ما خرب العرض الا في انه بعد شوي. شفت؟ مصارعة يا شيخ، مصارعة. اوف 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 اوف. الامور تمام. الامور طيبة يا عيال. وش الحشرة ذي؟ وش الحشرة ذي اللي انا فيها؟ اضرب اضرب اضرب. عافية عافية. هنا ما حد يشوفني صح؟ اتوقع مكاني امان. احذف احذف يا بعد عيني انت، يا بعد عيني انت. جعل عيني ما تبكيك والله. قنص قنص. وانت احذف، انت احذف وذاك يقنص، okay؟ شكرا برازيل الله يسعدك يا رب. الله كفو كفو، شد حيلك الله يقويك يا رب. سلامات كل القمص ذا يا اخواني. شكله مات صح؟ مات. شوفوا لي يقنص طيب الكلب. ما يختفي اسود الوجه، يندمج مع سلازار ويصير وحش واحد. والله معلومة هذه من عندك ولا كيس؟ بس يا حبيب الله يقطع ذا الوجيه العفنة. كبيرة كبيرة. انا ثامر يقول الله يا عبد الله برازيلي محضر لك حلبة مصارعة عند الورع ان شاء الله. ال RPG بيشتغل. okay مات. شوف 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 من هنا تقرصني انت، من هنا تقرص. تخيل. okay الحين هذا اقتل الحين ولا لا؟ ايش رايكم؟ كبير كبير وانا خطأ. هلا عثمان. يلا مع السلامة. انفجر ذاك معاه. يا ولد هذا شو مسوي ذا الهطف؟ ترى بتعيد المرمطة ذي كلها إذا خطيت في هذه. والله هذا ايش معه غرض؟ ايش معك غرض يا حمار؟ اختفى للأسف. شو سكت ذا؟ كان بيكملها، كان بيقول you're mine، سكت. انا لله، جالس ورا متخبية ليه يا حلوة. في واحد ثاني بعد يحذف. ابشر بطق والله، تبشر والله بطق. يلا شلون عدل على طول ذا؟ عدل على طول كذا. يا رب رصاص مين يجنون. ليش؟ حول ولا قوة الا بالله. يلا مو مشكلة، خلى القنابل تقتله. ما ظنيت. الحمد لله. تعالوا، وش هذا اللي شغله؟ شكلك هتموت يا اسطى. والله اوريك ان شاء الله، اطلع لك فوق اسنعك. زين في حفظ الحمد لله. عمي يدرف فاضل امك انا. والله بتسحب عليه. لا والله مو مقامك، لا والله مو مقامك. ها؟ شنو ها؟ انصدمت والله تقريبا. سودان الوجيه ورا ما يتاثرون. طيب هم ورا ما يتاثرون. طيب متنا متنا، راح الاضاءة. ايش فيك؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ ضيعت. ما تأهبت، ما تأهبت. خذوني غدرة، خذوني غدرة يا عيال. أعوذ بالله منكم، أعوذ بالله يا ربي. حلم مزعج. ولا عبروا البراميل، طيب عبروها، طيب عبروا البراميل اللي فوق. والله مو مهتمين حنا. قط قط، عسى في احد منهم تاثر. لو خلص وجاك الثاني وذاك كذلك قاعد يستقبل. خذ انا لله. اوريكم يا كلاب. قط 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 ابو ديناميت قط. ايه قط قط، اشتغل اشتغل اشتغل. هلا يا عيال، شلونكم؟ اوف اوف اوف. عورت ظهرت. بدا السوق، بدا السوق بالزاوية. شوي وقف وقف وقف. بابي بابي بابي، تبي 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 تبي. انا بروح اسوي checkpoint، اسوي checkpoint. الله لا يوفقكم ان شاء الله. شغل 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 شغل، راح فوق. شو يقول؟ يقول واجد ثقيلة. مو وقته ثقيلة ترى، مو وقته. الله يلعن ذا الراس. واي واي واي. قطعوا شو اقول بس. لا هم اللي رسميا راحوا فيها مو بنا. هم اللي رسميا راحوا فيها. هم اللي رسميا راحوا فيها مو بنا. طيب هدي هدي. كلاب كلاب كلاب. يلا الله يقطع بالراس. بعضهم يقول ارمي برميل ارمي برميل، يثر عليهم البرميل. الله يقطعك. انت اقوى منهم عبد الله، انت اقوى منهم. في اكثر من واحد. في اكثر من واحد، في اكثر من واحد. تاخرتوا في النصيحة بس يلا ما يخالف. الحين المجعره اللي هناك والله لا ادبهم. الحين ليش هو يسوي مغريات كذا ليه؟ وتحت المكافأة الكبرى، ابى انزل اجل. شنو المكافأة الكبرى؟ دقيقة. قروش. يا عيال ما معي الا علاج واحد. نعم؟ نعم؟ وين راح؟ ها؟ وين راح؟ كان موجود هنا. اقول وينك انت؟ معلش. تمون تمون تمون. بس أدرك الحين. ارجع لبياع تاجر بخار ثاني، okay. اختفى. لا ما اختفى، هذا شوفه طلع الكلب مثل حلم مزعج. قلبك كبير كبير. وانا خطايا يا عمي سالفتك طويلة ما راح اقراها ترى. وش اللي جون مارسن؟ كلب رجع صحته زي ما كانت ولا كأن جا شيء. هلا بالمشترك الجديد. لا لا بتوديني ورا، اعرفك بتوديني ورا يصير checkpoint ويطير كل شيء سويته. يا عم اخضع. حلو حلو برضك حلو. ها ها شفت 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 السوالي الحمار. هذا كل ما يطلع بيعطيني حاجة. بسم الله. الحين استلمته اللي فوق والله أدبهم والله. الله يعين لو نزل السلم. 10 20 30 40 50 60 70 80 86. أحس إن ناقوس الخطر هذا تحت 100 خلاص أنت من الميتون. أشو الحمد لله. ترى يمديني اكسر الصندوق واخليهم يجون صح؟ لا تكسر الصندوق. راح فوق خذ اللي فوق. Okay. رجعنا ها؟ رجعنا فوق 100 صح؟ بالضبط رجعنا فوق 100. الزمزمية okay شكرا. ما في شاي اليوم ماي. في حل شباب دقيقة استنوا ها ابيكم بسالفة. وخروا طيب وخروا. شلون بجيهم الكلاب؟ من وين اجيهم فوق؟ لا بجيهم من فوق. شوف حجي مخلاب. كم واحد؟ انت واحد، هو واحد بس. طيب تعال. تعال. تعال تعال ابيك بسالفة تعال. انزل. انزل بطرح عليك البراميل انزل. انزل يا حمار. اي جيتهم جيتهم صح؟ اتوقع جيتهم. ايوه ايوه سلموا ولدهم يلا خلى الامه يلا. يلا تعال الحين تحت تحت. ها؟ خوفني ذا يا عيال. متى يجيني اللي يكرر يا ويله؟ وين راح وين نزل ابو مخلاب؟ كان نزل تحت صح؟ يا ولد هذا وراك تقول وراي. عاد ليت معكم علاج. عمي ريحنا مسخرناهم مسخرناهم كفخناهم كفخناهم. الله ياخذهم كانوا داقرين هنا على الكرتون هذا. انت الزقه بجيك اللي فوق. عايش جوا صح؟ ترى بيهفك ترى فوق بالضبط عبد الله انتبه. نزل الكراتين صدقني نصيحة نصيحة اخوانك احنا نحبك. ها ها هاي اللي تقولون هاي اللي تقولون نزلها. ها الله لا يجيب طاريها ابو طقعه. احد يدور طاري ابو طقعه. انا قطع كراتين من الان. الله يقطع وجهي، حذف ديناميت. الحمار ذا وين اللي حذف ديناميت؟ شوفوا لي الحمار ذا من اياد ديري حذف ديناميت ذا. الله ياخذ شكله فوق فوق زابن ويحذف الديناميت حقه. اي لو رجال يجي. اروح له انت، انا بجي. الله، okay باستا تقودا تبيترن تبيترن. يمكن يجيني تبيترن ويطين عيشتي. اذبحهم عشان لا يقروشونك. دقيقة، شوفوا لي اللي حذف ديناميت اللئيم ابن اللئيم. ما في يلا سريع. ها عبد الله، شفت عبد الله قام ينزل كرتون. شفت يا عبد الله نزلت الكراتين ولا ما نزلت؟ نزلت، نزلت متأخرة. بعدين هذا ايش فيه ناشب وراه؟ ايه هو وينه الزق ذا؟ معليش على الالفاظ بس قاهرني. هو وينه؟ الله ياخذ الوجيه. الله ياخذ الوجيه، صوتهم يروع تحت، رعب نفسي. خلهم تحت دامهم كافيني شرهم. يلا خلوني انزل الكراتين الحين. نزلت انت وخلصت. راح احفظ وتعال. okay لا مو كمان، ماني جايك انا خايف. خليك استريح، لا تتحرك. ها لا انت ولا خويك. لا وطقه واحدة، لاحظتوا طقه واحدة الممات يعني. والله صدقوا اللي قالوها، بس يلا تاخرت مرة على ما سمعت النصيحة. لا ما شو اني ما سحبت، جاني علاج. وجع مني شغل برميل. استغفر الله خفت. إلى الورع سلزار. يا ورع. طيب أتوقع خلصنا عليهم صح؟ الله يعين المصعد الحين يتجمعون عليه الأوغاد. أتمنى ما يجي فرفورة، بس إن جاء فرفورة شوف ثنتين ثنتين ثنتين، فرفورة أفرفرها، خليها تفرفر معي هنا. وجع من وين طلع ذا؟ والله إنه وضيع. والله إن رحنا فيها. فرفورة مربورة. قط ديناميت كذاك، غيرت رايي خلاص بعدين اقط ان شاء الله. بعدين تقط يا حمار، بعد ما قلت لك قط قط. طيب اي قط قط قط، الله يسعد هاليدات. قط فرفورة معاي، فرفورة على المصعد، فرفورة شو تسوي هنا؟ يا عمي يا عمي يا عمي يا عمي يا عمي، كتمة والله كتمة. نخلص الأول. احنا ملحقين على الاول. راعي الديناميت بس مرة واحدة يشتغل. بحرقهم بعدين اكتمهم، بعدين احرقهم بعدين اكتمهم. شو اسوي؟ مالي لك. لا تتفرقون. احباب احباب احباب. قم قم قم. احباب احباب احباب. شوف تعشيقته سريعة، تشوفون؟ اي بسوقته اليوم. ولد ولد، والله اللي بيموتني معاه اليوم. بدري حجي ديناميت، بدري. ها الله يقطع ذا الراس. وينك؟ يوم يقط تحت. okay ال lift وصل. يا حمار يا حمار. يا حمار يا حمار. بنزل هنا دقيقة، اتوقع راح اموت. جاته. وينك انت؟ خلصنا صح؟ خلاص انتهينا عيال، انتهينا انتهينا ولا لا؟ طم مع السلامة بس. اتوقع اني انا الحين مرة ضبطت الامور كلها صح؟ اروح على طول لسلازار. لا تروح، انزل هنا. okay okay. خفت لا يكون هنا يشغل المنشار علي. الصوت يخوف الخوافين. يلا روحوا سافروا انتم، مع السلامة. على طول هنا استقبال في الوجه. اعوذ بش السالفة، تقول حلم مزعج. okay شباب لا شباب لا شباب لا شباب لا، اسف اسف. وين التاجر يا عيال؟ مو معقول اروح اشتري ال RPG من هناك وامشي كاني من الخبالين، كاني من الخبالين. وين التاجر؟ الله يسلط عليك. طلع لازم دق هذه. استغفر الله. الله يسلط عليك يا ولد. الحين دقيقة بروح اخزن، بس ما معي magnum. شلون الحين؟ طيب ما معي قصدي RPG. واجه الرجال. أحباب أحباب أحباب. يعني خلاص، يعني خلاص. أعوذ بالله. يبيني أروح للجزيرة وأنا متنتف تنتيف، يبيني أفضي شنطتي كلها. عرفت أسلوبه. عرفت أسلوبه مرة وضيع مرة. غريبة ما التفوا علي. ايش السالفة؟ يا ولد ايش السالفة؟ اتوقع لازم اقتله صح؟ امانة خلاص خلاص عرفت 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 عرفت. الباب اللي تحت كان مقفل حق المصعد، اروح له. ترى يمديك ترجع التاجر من هنا. ها؟ حرام كان عندي بصيص امل، احترق. ولا حاطك حفظ هنا، يقال له يعني متعاطف معاك، يقال له هذا التعاطف. شباب بقول لكم شيء، okay؟ وش اللي open؟ خلنا ناخذ نظرة على الموضوع ذا. بعد جبنة. اقتل الاجبان، اقتل الاجبان، وبعد ما اخلص على الاجبان اطلع للراس العود الكبير واسنعه. ما اطلع للراس الكبير الا انا مسنع الاجبان. الى هنا تكون نهاية هذه الحلقة، انتظرونا في الحلقة القادمة والتي سوف يكون فيها الطحن والمطاحن مع سلازار. من بعد سلازار نطلع على طول للقرية. okay يا شباب، شكرا لكم، والى هنا تكون هذه النهاية. أنا آسف جدا للي زعلانين أن النهاية كانت الآن، ولكن هذا الوقت وقضيناه اليوم. يمكن أرجع بالليل، خليك قريب لا تروح بعيد، يمكن الليلة تكون السهرة، ممكن بدري نخليها، بس ها لا حد يروح بعيد. okay تمام تمام، يلا سلام عليكم.